السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أريد اليوم أن أنشد أمامكم قصيدة على مدح النبي صلى الله عليه وسلم، فآمل منكم يستمعوا بغاية الشوق والنشاط. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فذا شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى مشعل منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فذا شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، كان في هديه منهجا وسقا، كانت تساعده بسمة الموسقى، سيد في الكرم قمة في العطاء. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى